بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم معايا في cuisine مليكة. اليوم كما راكم تشوفوا راني جبت لكم فيديو جديد، يعني حبيت نشارك معكم مقروط السنيوه. يعني واش نقول لكم، مذاق روعه، يعني جربوه وتكتشفوا يعني الروعة تاعو. كما راكم تشوفوا راهو محشي بالتمر، وانتي الا حبيتي مثلا تحطي الكاوكاو في بلاصة التمر تحطي، يعني كل واحد كيفاش يحب. اللي ما يحبش التمر يستعمل الكاوكاو في الوسط. كما راكم تشوفوا والله غير يا البنات هشوش وروعه روعه، يعني مذاق واش نقول لكم. راكم تشوفوا، يعني نتمنى تجربوه. نروحوا لطريقه التحضير. هنايا عندي 4 كيلات تاع السميد. انا السميد تاعي من الشكاره، يعني رطب ماهوش حرش، يعني من الاحسن يكون رطب باش يعطيك نتيجة مليحة. وكاس تاع الفرينة ومغرفه صغيرة تاع الملح، يعني الملح ضرورية يعني في المقروط ولا في اي حاجة. هنايا كما راكم تشوفوا هذيك المارغريت تاع 250 نقصت منها مغرفه وكملتها بالزيت. يعني المقروط هذا يحب التبساس، يعني لازمك تبسيه مليح مليح. هنايا نحركو كامل السميد حتى يعني يدخل المارغرين فيه، ونشوفو يعني نلمو بيدينا ونشوفو كما راكم تشوفوا هكذا غير بيديك تدخلي كامل هذيك السمن. هنايا كما راكم تشوفوا راني نشوف فيه الا كان راه خلاص مليح، لقيتو شوية مخصوص، يعني مخصوص ليدام. هيا زدت له نص كاس تاع الزيت، وديري بيديك يعني تلمي غير بيديك هكا، تدخلي هذاك الزيت في هنايا، يعني شفتو مليح. هنايا نروحوا يعني للطريقة تاع الحليب. هنايا عندي نص كاس مع نص كاس تاع ماء الزهر، وهذه يعني المقروط تاع اختي، يعني نوجه لها تحية من هذا المنبر، نقول لها يعطيك الصحة، جا روعه. يعني اختي عندها بزاف من اللي راهي تخدمو، ماشي يعني عام ولا عامين، عندها فترة طويلة. يعني كنت نشوفو كي تجيبو يعني يعجبني ما نكذبش. يعني هذه الخطرة قلت لها عطيني la recette، عطاتها لي، يعطيها الصحة. هكا وتشوفي انا هنايا السميد تاعي راهو يشرب. نروحوا للتمر من بعد ما نكوها نحو لها العظم هذاك. نجيو هنايا نحطو كمية تاع الماء، يعني الماء حطي الا كان ما تعرفيش حطي غير بالعقل وشوفي حتى تشوفي التمر تاعك تولي يعني كما يقولوا طالقه. ها شوفي ها هي راهي تلصق. هنايا ديك المغرفه اللي نحيتها من المارغرين نضيفها هنايا للتمر وندخلها، يعني نحاول كيفاه ندخلها في التمر كامل. دخليها غير بالعقل هكذا حتى تشوفيها دخلت لك في التمر. هاي التمر راكم تشوفوا فيها راهي طالقه باش تجيك يعني طرية، ما تجيكش يابسة كي طيبيها. وهنايا في الاخير يعني كي تخلصي تدخلي التمر تاعك، دخلي المارغرين في التمر، يعني ضيفي لها شوية زيت. انا هنايا ما وريت لكمش يعني باللي بالزيت. وهنايا التمر يعني تقدري ديري تضيفي لها الاضافات، تحبي شوية كاوكاو ولا شوية جلجلان كيما حبيتي، المهم ولا تخليها كيما خليتها انايا، ولا ديريه غير بالكاوكاو. هذا المقروط يصلح بالكاوكاو ويصلح بالتمر. وهنايا كما راكم تشوفوا راني زدت نص كاس تاع الحليب، وندخلها كامل الحليب هذاك ما يقعدش يعني تولي la pâte تاعنا كامل شكل واحد. ونقسموها على يعني على جزئين يكونوا متساويين. يعني المرحلة الاولى راهي سهلة، غير بيديك تحليها كما راكم تشوفوا، تحليها في كامل السنيوه، وتجيبي مغرفه ولا اي حاجة عندك يعني تسوي لها هذاك السطح باش يجيك مليح، باش يجيك يعني نفس السطح ما مستوي. هكا غير بالمغرفه راكي تخدمي. نروحوا هنايا للتمر تاعنا كما راكم تشوفوا راني جبت حطيت papier cuisson، تحطي من فوق تاني باش ما تلصقلكش التمر، وتحليها قد ها كما راكم تشوفوا راني نعين باش نشوف شحال نزيد فيها. تحليها قد السنيوه تاعك، ها راني حطيتها. نروحوا للجزء الثاني تاني نحلوه. يعني انا هنايا كنت قطعت ال papier cuisson هذا، حليته يعني وحليت la pâte تاعي قدو باش يعني ما يخرجليش بزاف على السني. نجيو هنايا نحطوها غير يعني بالعقل، ونسويوها، ما نشوفوها يعني منا ولا منا نسويوها هكذا غير بيديك وراكي تسقمي فيه. وهنايا الكمية تاع التمر كيما حبيتي، تحبي تستعملي التمر بزاف، كل واحد كيفا، كاين اللي يحب التمر بزاف، كاين اللي ما يحبهاش يحبها خفيفة، كل واحد كيفاش يحب. نجيو هنايا باش نقطعوه. هنايا انا غير قسمته في الوسط هكذا، يعني عينتهم قبل ما نجي نقطعهم باش يجوني يعني تبانوا لي متساويين. وتقطعي المكروطات تاعك. انا هذه درت حجم هكذا كبير يعني باش ما يغبنيش بزاف في النقيش، ما نحبش يعني ننقش الحوايج هادو، يعني يجيني صعوبة شوية باش نطول بالي وننقش معاهم، على بها درت الحجم هذا. وانت كيما حبيتي تقدري تجيبي الطابع كيما يقولوا ديري به. هنايا راني نقطع في المقروطات. وانت الا عندك مثلا حاجة باش تكون عندك يعني باش تقطعيهم يجيوك متساويين، تقدري تستعملي اي حاجة هكا. انا عيني ميزاني راني قطعتهم، يعني عيني ميزاني. وهنايا نجيو يعني النقش كيما حبيتي انتيا واش تحبي. انا فضلت هذه الطريقة باش تجيني سهلة وما تحكمليش اليد. وهاوليك من بعد ما نقشتو نديوه يطيب في ال four ولا في الكوشة، يعني في درجه الحرارة كل واحد وكيفاه ال four تاعو. انا حطيته 250، يعني طيبته من تحت وزيد طيبته من فوق، وفي الاخر كي طاب وشفتوا هذا اللون. يعني كنت هذه العسيله كنت انا اللي صنعتها، يعني صنع منزلي. وتفرغ عليه العسيله تخليه يتشرب. يعني انا طيبته اليوم وحتى غدوه الصباح باه قطعته، حتى يعني لقيته شرب كامل هذيك العسيله اللي حطيتها له. وجيت نوري معاكم هاي ليك، يعني مذاق روعه. جربوها بالحليب، واللي ما عندوش الحليب يقدر يستعمل الماء، وانما يعني بالحليب يعني هايل، يجيك مذاق روعه. كما راكم تشوفوا راه طايب من فوق طايب من تحت، اللون الاحمر ما شاء الله. وهنايا كما راكم تشوفوا راني نوري لكم حتى التمر وتقعد طرية، يعني لو ديريها بالطريقة هذيك تجيك هايلة. هاوليك نقول لكم مع السلامة.